والله. اي والله العظيم. اي والله، يعني الصوت مالتك كله مثل دنيا، يعني هسه اني وانت تحكي دنيا كلها مال اني. انت متزوج ولا لا؟ ها؟ انت متزوج ولا لا؟ اني لا والله، ان شاء الله اگر اصير زين يزوج. اكيد؟ ان شاء الله، ارى والله. شو اسمك؟ ها اني آلان. شو اسمك؟ والله اني اسمي اني آلان، يتر ما عربي هل آلان؟ آلان. اسمك كتير حلو. والله العظيم ان شاء الله اني وانت يصير زين. ما عندك حبيب؟ والله بس يدور حبيب واحد حتى هو قلب اني زين، ماكو حبيب زين ان شاء الله، بس انت حبيبي اني. بس انا حبيب لك؟ اي والله العظيم. بس انت كما حبيبي، انت كردي ولا عربي؟ اي اني حسب بالكرات كلها اني مع والله ما اريد، بس احبك انت واريد انت. اي والله العظيم، بس انت ان شاء الله انت هم وياي اني مين؟ يعني هم مثل اني راضي انت زين؟ زين. انت من وين؟ والله اني ما تشذاب، اني اقول هسه اقول واحد يقول اني بسليماني بعدين شذاب بالباز، يعني مو يقول اني بالكركوك بعدين شذاب بالحويجه، والله اني بالتكيه تكيه. لا؟ اها برد قارمان حبيبي. من وين؟ حبيبي من وين؟ اكو بين سليماني والكركوك اكو قضاء، اكو واحد قضاء اسمه تكيه. يم دربن بازيان. ايه زين كثير. اي انت وين؟ اي انت وين؟ حبيبي. يا والله انت يقول حبيبي، يعني اني دنيا كلها مال اني. هسه فكر حاد بكره نحكي. والله العظيم حبيبتي اني كم سنوات بالدنيا، والله اني خوهم حلو اني. اكيد انت مالي متزوج؟ لا والله اني بس اريد واحد وياي اني يتر. بلكت اهلي ما عطان الك. جون؟ بلكت اهلي ما عطان الك. إيه اگر والله ان شاء الله اني يجي وياي قران، اني يجي يقول خاطر قران انتيك هذا يترخو هر انتيك ان شاء الله. الله كريم. يلا هسه تفكر حد بكره نحكي. يلا باي حبيبي. اهلا وسهلا، خو ما محتاج شيء. لا يلا باي حبيبي. بس انت مو قل اني انت اسمك. لا بعدين انا اقول حبيبي، هسه اخي جايه. اذا يا اهلا وسهلا، الله بالخير، وان شاء الله حتى صبح نايم زين، خو زين. يلا باي حبيبي. حبيبي يا اهلا وسهلا يا قلبي حبيبي. تسلم.